بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا بكم أينما كنتم وأينما تواجدتم مع هذا اللقاء الجديد ومجموعة جديدة من الأسئلة التي وردت منكم متابعينا الأعزاء. سؤال اليوم: أعاني من السعال مع البلغم، ما أفضل وصفة للتخلص منه لأنه لا فائدة مع الدواء؟ قد يصبح أو تصبح هذه الأعراض يدخل بها عامل التحسس، لذلك يقول السائل هنا لا فائدة من إيش؟ من الدواء، لأنه الله أعلم ما هو هذا الدواء، وإن كان يأخذ دواء عن جد بس ما يكونش مسكنات أو من مزيلات الاحتقان، وهذا طبعا لن يعطي فوائد نافعة. البلغم والسعال نحتاج إلى سوائل. ذكرنا سابقا بعض الوصفات، واليوم نقول شيء آخر، وصفة جديدة. نعمل تبخيرة. هذه التبخيرة من أوراق الزعتر والبابونج، فنطهر بها كل المجرى التنفسي، تمام؟ طبعا مع وجود الشوربات الساخنة والسوائل الساخنة بشكل عام، وهنا أقصد بالشاي الأخضر، القرنفل، البابونج، كل أي ما شئتم، ما يتوفر لكم. إكليل الجبل طبعا لا ننساه، يعني من أقوى مضادات الميكروبات بشكل عام. كل هذا الكلام جيد وممتاز. مغلي أوراق الزعتر كذلك نشرب، ليس فقط تبخيرة وإنما شرب أيضا، فهذا يسهل. وجباتنا الغذائية تكون عبارة عن شوربات: شوربة العظم، شوربة الخضار، شوربة العدس، شوربة البيض. هذه من الشوربات الرائعة والمفيدة في علاج البلغم والسعال. لا ننسى وصفة الشهيرة: بذور عين الجرادة، قوية فعالة ممتازة جدا. وإلى لقاء جديد وسؤال جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.